ኤርትራን ዝጫፈሉ ዘሎ ብእምኒ ኣብ ትግራይ ከም ኣተተላዒላ ኣብ ቲክቶክ ዘሎ ይኮነን እምኒ ክስበር እታ ምሽክነይ ተዱያ እምኒ ክድብርያ ወይ እታ ምሽክነይ ተዱያ በትሪ ክላዕላ ማለት እዩ ሕጂ እዚ ኣናይ ቀንዲ ዘፍርሕን ምክንያቱ ህዝቢ ምንም ዘይገበረ ሕሰብዎ ኣሎ 4 ዓመት 5 ዓመት ርኢኹሞ ባይዞ መልክዖም ግልጽ ዝኾነ መልክዕ እዩ ግን እሳቶም ስለ ክወፁ ዝሓስብለው ካብቲ ኣርሚ ብዛ ኣርሚ ዝወፁ ሰባት ስለለለው ንኣቶም ድሕንነት ክብለ ገጾም ላይ ያደርግ ምስ ቪድዮ እዩ ቅርሺ ላተቐባበለ እቲ ቪድዮ ዘሎ እዚኦም ትግራዋይ ማለት ታይ ማለት እዩ ትግራዋይ ማለት ታይ ማለት እዩ ድሕርና ብዙሕ ዝለለ መለክዕ መስፈርቱ ትግራዋይ ማለት ትማለለ ኤርትራውያን ኣብ ላይ ምልከት ተቀበልና ታጭቁ ማትምባራ ይግዛዕላና ትግራዋይ ማለት ኣብ ላይ ምልከታውና ሱዳን خيد الأمات $300 هوتو لشات تجراوي من يشطه تجراوي يشطه من يشطه في سامانجوس اللي جون مديد اللي زي نعرم 7 سموم لو على نجرنا نيرو عيدون على رأس عيام يوم بتقلل لا ولا لو مالتي إذا أتوم كأون دقنا لنا زين عدتها تغطي ولا زين وعسكس لو عدتاتنا بموت مناسات لحقوس عدتات النيوان عبايزو وي تجارو عدة تجراويتي هم زيادة تايدي يا بالي قنا عدة تجراويتي كاريكم يطلع بموت دقال تسعسع مالتي أو سودان معه سدتني ناس لو تفنى قلت وقلنا أنا أرمي 7 فولي خبري فقرنا عدان على لو أرمي 7 كان هزز وأن هزز نبر أرمي مخانو أم معه سدتني تات أمركم ترغبوا الرجاجيت الله خويلو منيلو مدين كده يقول إذا أرمي 7 على لو أو سودان سنتمر سراوي تجري أو لي مدروح حزي دحروا البروترات هيقبر له أولي مريتو خال أي نجار زمان له تدي فاتينا وهالتحيلي بناس سدتنيا تات ماستاك أتصريحهم فليتهم لقنا نجار تتبلو سدتنيا تاتنا الكل ما مخليتا مالت رأي وانا زي مش ترى أولي ملكتهم خينات $300 لموت له سبات خال أي نجار سدتنيا تاتنا يوم أتقربيرهم رأي وإماجن خلت مستاك أني هو بقى هذا زنا نا سدتنيا تات معقوين عوينا يلوم لقنا نجار تتفطروا من تلافتهم سدتنيا تات سيفيليشن كونوا مالتي بسيستم رأيهم زي متناقر هم يعمل قبر له رأيهم حزي قدم حزي سعسي عين اديتاتنا طيب بقنبار خنبه بدحريت خاكي توقع على ولا دق انا ودين حزي لموخا يا شجروان لله اذا اتندقنا قديم دفريحي ارمي 7 مسايه منيو ارمي 7 يكون بعد اللي عتقاته خوينا ندحر الفطو بعد اللي عتقاته يملكته لمن اساسي قديم دفريح قرم با ابسا خوين خاطر بدي ولا واري قرم با لمن اسي قديم دفريح يسخل هلا 5 يلا الخبا لو حول مقصباس بايع لكن دحر قديم سي من اسي تكراسي لا اخاتني له سي اي سوال خني مغنياتو اديتاتنا رينا كرينا مداخرتنا حوحاتي خن بانديرات خدين خن اسكس لا بلغن انا كنت لك ميتو من اليوم قالوا انكو عودوا دحانت لولو محاورة سوينا بتيرانين ام سو سوري سودان كحجزنا يوم نابي المتفاق ابي سي كقربكم نقرص لي عامهم ما يتعلموا بايزوي لي عامهم ما يتعلموا ابي تبع لنا نقرا يتفلت لهم مالتي اوي مساكين اتاتو معرزه يتبع لله انا قد ما يزس هم ساتهم كاين حسو خنيره زي تبع لله وش تنقر لي فلت خما هم زل التالل ولا لا تتالل الخنيره حتى يتنقروا با دنقرناكم بقرصوا إذن اللي دبرت إن ترينافا نال بعد دبرت إن بقى كله تاي عمنيو لين إحنا ليه تقراويكو أزعلم زيكو جقنا بكي ليه تقراويكو عدها نسوا تقراوي سي للي بعد دبرت إن سي هاني صوم يفلت أخي صوم يفلت خزن دي سواس قيدهم لهوا هذا أبيس عدها نسوا تبلس بقى يتعمل لكو عد غيري لا بقى معات نقر تغيروا مع التكنولوجيا بالتراقق مع نقر تري أدي سوا زي هذا تتمكن أنا واحد بلاس ولا وري لمس وعدكو هاني صنعين أتي لمس وعد تخكل درء نقر يقانبل
تكنولوجي بالتراغغ حنت كتما ولا أديس أبابا تخلصي خير إساتهم كوز محرقي أمي مهروسي أمي ليه غيروا رصحتكم تبي ليف لبهالسي أفتيش إدريشو أنت عملت أبي أديس أبابا كفيلهم سي مهروسي أملو على رسح مهروسي أملو هرسونا يرومس جا زي مس منقصتكاو يح مجمري وقاسي مهروسي أمس كسروا لي يقولوا دنا قرتيهم زيهم حدا قول قالي محرسا كهو قال ملي لا مهروسي أم محري أملو على سي زنورمال شنتيت سوي غاب حمد بحرف بلغا هم ينيروا مهناتو كالكوليشن يليا بيانس كوس دقوس حمرا مصوص نادق كوادو دي سوفتا زي كوبي غوري ديوم كوبي غير كغوري خوليومكم كوبي كغوري مغال نيروم جينا عمرهم حدا زي ستاك غيرو قد حر 17 عمت قاسي حزباوي يعني حرنت تقرأي لبهال دمساس حيليو دمسي سوم درقي دحريتها من قوري فوزي دو بقى زو أمورنا اللي دورت دمساس حيلي ترحيو من النقر كقبريت كهنس هيقل بقى خل زي دمساس حيلي اللي بلاو رؤسهم نيوم 17 عمت دمساس حيلي اللي بحال بقى هندوزي كورت دمسس نيكا بس غير خاخي دخات دمسس نيكا همز بقى أسوي دمساس حيلي اللي بحال سميت سي بقى 17 عمت عم دمساس نيرو لابس ويم دقنا زي مدمسس إرساسي كتصحف يغلديو للي دورتين مالت لابيس يوم نقرات كدمسوس يقولوا كاتفو يقولوا دام كتصحفو إرساس كون يقولوا بيرو كون يقولوا بهمي ملك يا مهزز يوم مسئلهم سي لا أخاتي واحنا ميرنا كحوحات دون كور واحد لو على لي تمارت حيلس لقوار ريا تامرني بمنتهي ملكين ترى لكم نبقى حدا زي ورايا حساسي برداتا بزنا كندا سنداي لو اصحخو قال مسلكم لديو انا كو سنداي رداتا بسرك عديسك على وسط عينا يفلتي برداتا لا واصحكم لبلخاتهم فافق زعم زحيبا قال ملتات لا طلقمكم لا بلتكاتهم حزمه توتات لكم نا واحد قويتا كريستوسيو حوحات لمانت مسنا عليت لما انتاسي لا يبويتا يتقول انها يتغلي حنت تمدو ودو مالتيو من هذا من خوينا دانسي قويتاكم محازلكم غدو قويتا دي تفلطوا سو قويتاكم ودو قويتاكم لاغتهم وليدكم هواي ملكتنا يكونوا لكم لنا اي ملكتنا وليدكم طرحكم تو اقدشنا احنا دقدشنا تعمر علي تقرعوا طرح يدنكم اي ملكتنا نودو معاريا وقعقالي همين يمزني وعازاتي وصلى فتعرم عليتي على ان ما نود سب سلام يزدلي ما همتن نفسي سلام زدلي لا ما نمسون سلام يزدلينا ابو كاندا تريو منهم تايزوم صوين تلكو ابو كاندا حج عرسو بامني شفالو الله كله تسديدو بإثيوبيا غير محليفهم بسودان غير محليفهم اوغندا اتيو زكل كنتي ገንዘብ ከፊለው አርስ ሀድ በእምነት ተጫፋላ አንታይቶም صوين تلكم إذا أب تيك توك كوينو كزر زو على مخان نعو منهم زي بصحب مخان تمشكناي من إسي زفدو يوم على دي لك عبز تيك توك زنينا من أسعدو مكابسي ميتكن وتسلنا عنتوي سول تايزار منيرو مسكن بس أتقرأي كنا حسب لنا يبنير بقى تودي أتقرأي كناي ولك مرحتو كي كنا تقرأي كناي تام هات سندي هاتو تتمان نم كحدقا كيخل ما نم كوستر كيخل زي سولومينس كابرايا توجيس أبي أتيلو تلكم الجرمن أتيلو كابرايا توجيس جرمن أتيلو بركات كاب أخصم توجيس أبي أتيلو تلكم عد إنجليز أتيلو سلزي هزفرايا كاو توجيس نبي كيدك شكتهم زي تدلي وزلهم وين يحزبك سوم نبي كيدك شكت زي تدلي وزلهم بسنك زم مرحت زيهم نمدهم زين هزو تجارج وزلهم هيكركم زي تودي لكوي توجي لكوي دكتور توسيدو حسوهم زي دكتور توسيدو اخلي تسلي في وسد انت حر اخلي زي توسد نسخه مش تبلع ست لها ساعات تبلع ست لها ግን بقرر يحزم من التهزبي ابعد زني تግራዋይ بقرر يحزم اخلي تزي وسيدك با እንደ حركه زي اخر زي دقيفك اخلي توسدنا እንዳወሉ يساقيول اجي نزي كميجرنا ካፍቶም ዘሳቂዎ ዘሎ فقيقنا نوص بحسب بصرف ما فقيق كايتوصنا ጎጉጁል يكسر ማለት بصرفي فكاتوصو تزنب نيرو كدي كن بحسب اشنفكا نفتي منجد نسخ حاسب كذا علامه كيد خم كان اونتي حد ساعه تايدلي ابزع نسوم زلوا تولد وي بزحج زلوا ساعات تعود كري ويدلي ويتي فر كري ويدلي ولا نسخاي ترايو دق خاطر يوم اخول ندق خاغين دق صبح
ሓሳብ ገዲፍ ካለው ወይ ጽቡቅ ነገር ገዲፍ ካለው ክትከይድ ክትጸረ ኣለካ ምክንያቱ ኣብ ትግራይ ቀንዲ ጌጋ ዝተፈጸመ እንታይ መሲልኩም ሰው ንክንዲ ዓመታት ውድብን ህዝብን ሓደ እንዳተባሃለ ይሞጭ ንክንዲ ዓመታት ሰው ውድብን ህዝብን ሓደ ኮይና ይፈልጥን ውድብን ህዝብን ብጭራሽ ኣነ ኣብ ምዕቡል ዓዲ ዝኒአሁ ኣብዚ ዓዲ እንግሊዝ ማለት እዩ ውድብን ህዝብን ሓደ ኮይኖም ርኢና ሰሚዕና ይንፈልጥን ግን እቲ ስሕተት ተፈጸመ ውድብን ህዝብን ሓደ እዩ ስለዚ ውድብ ተጫማላኦ ውድብ ዝሰርዖ ውድብ ከለ ዝገበረ ውድብ ኩሉ ነገር ዝገበረስ ህዝቢ ተሳይቱ ክሳብ ሕጂ ጫምኡ ዘይቀየረ ክሳብ ሕጂ ብዕራይ ቀይሩ እኳ ብትራክተር ክሓርስ ዘይከኣለ እኮ ስለዚ እዚ ነገር እዚ እናተጫማልኣ ስለዝመፀ ነዚ ክንደይ ዓመታት ዝኸደን ክትፈቅቕ ብጣዕሚ ብሱል ዝኾነ ሓሳብን ሓይልን ንሕን የድልየካ እዩ ማለት እዩ እምበር ኣብ ዓዲ ውሽጢ ዓዲ ዝኒአው መራሕቲ ክላስ በቃ ንሕና ተዘይመርሒና ዋላ ትግራይ ትጥፋእ ዝብል እዩ ዝኒአ ስለዚ ትግራይ ንከይትጠፍእ ንሳኸ ትግራይ ንሃቶም ኣይኮነትን እኮ ትግራይ ናይ ኩላህና እያ ትምልከት ስለዚ ዞም መራሕቲ እዚኦም ከመይ ጌርካ ካብቲ ህዝቢ ንሱ ክተፋቅቖም ትኽእል ከመይ ጌርካ ክተሸንፎም ትኽእል ከመይ ጌርካ ክስዕሮም ትኽእል ከመይ ጌርካ ሲዒርካ ትግራይ ናብቲ ንቡር መሊስካ ህዝቢ ብሰላም ተረጋጊኡ ህዝቢ ማዕርነት ረኪቡ ካብ ጫፍ ናብ ጫፍ ተንቀሳቂሱ ደስ ብሎ ንግዲ ክገብር ዝኽእል በቲ ንሱ ዝመርሖ ኣመራርሓ ከይዱ ክነብር ዝኽእል እንተሓሲብካ እቲ ዝበለፀ እዩ ተዘኮይኑ ግን ኣብ ቲክቶክ ንሪኦ ዘለና متى إلى حدث إلو نابرو زي كيرة بناي جوب سنتر كم حدر زوج كم زخمة كم حدر زوج لابدقة متى إلى حزب رايا يل متى إلى حد حزب عدوى يل متى إلى حد حزب أقسم يل متى حزب شيرة يل متى إلى حزب إيرو يل إذا حزب توصحيتو كسب حج تجوف لي لك خمس بي عبي إرترات حج تتحيز زنية حزبي حد مع التموف تحت تخفت نير عبي إرترات نيته كميم إلو ريخمام تا سلام استخفتتس كميلو قلبت إلو عبيلو تاموف تحكم تخفت نير همي تحيزي بزي تحسنان بمكو تحيز كاسب جورو نجاري بالك بيجوجلرو بلمعاترو بكلملرو قيدوم يمصني هم لكن دي عمتات حدا نداولو ابقى تركيت كتري كتركيت بزي كاو حد كالي اي ود زلو يمسلك لك كومو يزو مسلو امارات يجي تلكايو بقى كرد كازيكل نزي كميكر كاترد لك وانبري اندحر بتي حج نخرج زلنا منقد تخينا لك نايتهم أمارة راح زدولي وزلو أسرار حينا نسرح زلنا نسوم دمو عدميهم كسع زبسبس أقوينهم وين موت ويهزب موت يلوم تنحنا نقبر زلنا نقرات نعوم زلنا وإحنا نقبر زلنا بسيستم حالجوم بدوكنيت نامسح بقنا نامسح نتمنى حج حد من يبزي كاب تعريف كهتوردو كتوردو إذا لقى حوحاتي تيلو تأيو حوحات جيرلكا قد ما بالكاد أرد أنتو يلدمو بقى بزلكا سلام كل مناتو نابهز بكي الناقصة كمان بزلكا كيد بتولو نتهز بكي نساخة توردو تفتن لكا بقى كندي عمد كم تجفل كندي عمد كم تبله حجون كندت أنقي مفتحي زيرو كوزولا أبتقرأ بمرار حناي تقرأين بري بمن أسيات ناي تقرأي كم دي مهانو ويبنا هز بشجر كم دي مهانو كفلت نتهز بدمو كأسينا هنوردو إذا زلنا بري لك نحن أفنا بزمتنا نزار بتخناجين لك إذا حجت رواج دون بقلا ليه كزردكم دلوا أبوك عندك إني إرتران زشافوا على أزول بني أبتقرأي كم أتتلا علا أبتيك توك زول يكون الأمني كسبر تامش كني تدعي إمنك دبريا ويتامش كني تدعي بترك الأحلام على دي حجزي عن نايك عندي سفرح المناتو حزبي منهم زي جبرة حسوونه 4 عام مش عام شدش عام تقول تزاربنا كوينا بس أب لايف عرسو عرتنا مالتي جين كاب لايف زموت استسوى له أيتم سلينا كاب لايف زارب زنورك سابلم يقتل له زموت أفا جيم تهزب مش كناي بسكون يكون أي بوليتيكا من عليكم بين حزب كل يكون زموت تهزبي أبتا لايف عندر زنابرة سابقين كساب حج شيوات مرح له أديون حق زول حجون عند حر زكون عند تجرب بوجلة ده تفهم كيلو نتهم كسائنا نبقفهم زلنا كاوت حزبي كذا تلازم نتهم مرحت كم يجرنا نتهزبي كم يجرنا هم نبقفهم زلنا بتوصل حسابات نجارنا تجري نتنورتهم نجار نقول ملت تجرنا زبالة زي تزوجي نقول حزب رايا ولا حنتي تتعامي له حزب عدوس تتعامي له كاب رايا حجزني ولا فيسبوك يمثل استوى تديف كاب عدوهم يمثلوا كاب شركهم يمثلوا كاب تفعل اللي يحجزنا لهم مثلوا درسي عم دوريهم كاب كل يتدرب. Thank you بركة عوي أو خلق زي تم حلال في من أختات ياو السلام يو مزماري خاب تعمل دسلويل أو السوشيال ميديا هنا مالت كامل فاضي جمرس كعلوم ما أنتي هم عينت من سي هم حلول من سي يدلنا يوم جن استي نريد إلى تعورتي تتسقط تمنى يا نجار خون بهم من جدنا هم خون استي بحد نوريو السجم
ኣብቲ ጓንዳ ዲ ካልል ኸያ ኣብቲ ኸይደ ርኢና እዩ ብጣዕሚ ሕዘን እዩ ኣም ደቂ ሰባት ትሓስብ ለኸየ ግን ኣብ ትግራይ ወረዲ ኣነ ሃም ድረአ ዶንሎ ያው ወዮ ቅልል ኣቢልና ስለ ንሪኦ ማዓራር ይብልና ስለ ንግምት ወይ ፖዘቲቭ ስለ ንሓስብ ስለ ኮይኑ ትጀምሩ እዩ ሓደ እናመንጠልካ ማህተማት ላመንጠልካ ህዝቢ ምርሻ እንተተጀሚሩ መንእሰይ ምቕታል ተጀሚሩ ያውሱ እዩ እቲ ህዝቢ ወይሆ ኢሉ ወፃኢ ስለ ዝኾነ ኢለ ይመስለና ኣሎ እምበይ እቲ ድርጊት ፍፀሙሎ እዩ እቶም ውድባትና እስቲ ኣደላይና ይኸንዶ ዋና ኣኹ ጥማ ትሓብቕ ነማዓንቲ ኢና ጥዕና ወፃ ነብራ ሺላ ወፃ ነብራ ኣብ ገዛ ይነብራ ኣዞ እስቲ ክብሮም ጉዑሽ ድሕሪ ክንወውር ዛዋ ኣነ የስሕወየል ክብሮም ዋ ጨለሽ እንታይ ደቲ ሽግር ኮይኑ ንወዚ ሕዘሰይ ኣብ ዓድና ስዚ ከይፍጠር ኣብ ዓድና ስዚ ከይኮነ እስካ ሕዚ ስለይተፈጠረ ድዩ መስሉ ስማዕና ላ ኣይደኖ ማለት ተፈጢሩ ምዃኑ ተኣሚንና ኢና መፍትሕና ምፅሊ ከይፍጠር ኣይኮና ይንከላኸለና እኮ ተፈጥሩ ኮ የወረደ ሕዝና በይኪ ሓሳብ ልከይፍጠር ልሕሰብ ሓሳብ እዩ ተናጊሩ በቃ ገና ተኮይኑ ልከይፍጠር ሃምዝስ ከይመፅእ ሃምዝስ ከይኮን ትብሎ ማለት እዩ ኣብ ትግራይ ሲ ኣብ ኡጋንዳ ኤርትራውያን ኣብ ስደት ከይዶም እዮም ብለኹካ ኣብ ኡጋንዳ ደ ኣብ ሩዋንዳ ብለ የገድስ ኣብ ትግራይ ሲ ትግራዋይ ዲ ትግራዋይ ድቃትሉ ኣሎ ኣብ ቴምቤን ብእምኒ ተቃጣቂጦም ልሞቱ ትደይፋ ይትፈልጥ ኢድኻ ቤኪ ብእምኒ ተቃጣቂጦም እኮ በቃ ኣሶቶ ይነብሮም ኣዳመስተ ተባይሶም ብእምኒ ተቃጣቂጦም ሂወቱ ሓሊፎሞ ኣዕርክቲ ኮይኖም ማለት እዩ ካብኡ እንደገና ብናጎለለ ልትኦም ሕና ክፍር ኢለ ብእምኒ ቃጥቅጦም ተቃትሎም ኣብ ቴምቤን የልብልኹ ካብ ዓዲግራት ኣብ ትግራይ መዓልታዊ ብካራ ልሞት ትግራዋይ ህንደይ መን ይርቃትሎ ትግራዋይ ኮዩ ክዘርፎ ክሰርቆ ክዕሙፅ ብሉ ማለት እዩ ሕዚ ዝኾነ ብዛዕባ ዓመፅ ወይ ብዛዕባ ቅትለት ኣነ ሃም ትግራዊቲ ንካልኦት ዓድሉ ጥቀመሉ ኣብነት ኣይብለይ ኣብ ትግራይ ኩሉ ኣብነት እኒሄ ኩሉ ነገር ኩሉ ሽግር እኒሄ ድሕሪ 2 ሰዓት ሲ 2 ሰዓት ለንድሕሪ ደፋር ኮይንካ እዩ በቃ ድሕሪ 1 ሰዓትስ ኩሉ ገገዞ ይዳኣቲ ስርዓት የላይ ኣብ ልዕሊ መናእሰያት ዝግበርሎ መቕጥቃጥ ብዙሕ ነገር ኢኻ ትርኢ ኣብ ትግራይ ማለት እዩ ብጣዕሚ ላሰቕጥጠካ ማለት እዩ ብስሩሲ ዋዲ እንታይ እዮም ተቃልሶም ኢቨን ትዲኤፍ ነይሮም ዝወፁ ሲ ኣብ ዝኾነ ቦታ ግነሞምስ ዞም ሕዚ ኣብ ትዲኤፍ ድንህው ሓይልስ ክጥቅጥ ላብልዎም ነው ግን ትዲኤፍ እዮም ነይሮም ትማልኩ ዋላ ኣነ ሕጋዊ የዳበሉ ወረቀት ካርዮ ተበሉስ ችድ በዓልካ ትፈልጥሎም ሽሎም ሕጊ ላኽብሩ ተብሎም ግን ሕጊ ልጥሕሱ ማለት እዩ ሕዚ ኣብ ትግራይ ከይፍጠር ለኣብነት ኣሕናት ደጋጊምና እንታይ ኢና ንብለና ብዛዕባ ከባቢ ብዛዕባ ዓድዋ ተፀጊሙ ዳይ ተፀገመ ወዲ ዓድዋ ይደይ ናገር እንታይ ሽግር ንህወዲ ወዲ ዓድዋ ተፀጊመ ኣነ ለሲ ደቂ ዓድዋ የለው ኢድዮም ኣብ ሚድያ መሊኦም እኮ እነው እዮም መዓት እኒው ደቂ ኣክሱም የለው ኢድዮም እኒው እኮ እዮም መዓት እኒው እዮም ደቂ ሽራይ የለዊ እኒው እዮም ደቂ ካልኦት ከባቢ ኣይለው ኣብ ሶሻል ሚድያ ካብ ኩሉ ከባቢ ኣብ ሶሻል ሚድያ እኒና ኢና ዋይ ስለ እንድሕር ሽግሮም ኣሎ እንድሕር ጭቆን ኣለዉ እንድሕር ኣብ ዓዶም ፍትሒ ደ የለሲ ፍትሒ የለይ ልብል ነገር ልምንታይ ኢለ ይናገሩ ሕዚ ኣንተወስ ብዛዕባ እዚ ታውግዕና ኢና እያላይ ምድጋም የክኾን ኣነሲ ኣነ ንባዕለይ ጥራሕ ኣይክፈልጥ ልኽእል ኣነስ ሓሚመኒ ይኹ ብለኹ ወዶ ዋይ ቤክለ ትግራዋይ ስለኾነ ከይሓምም ክኒና ክማልአሉ ኢለካ ሕክምና ስካምፀሉ ኣይኽእል እቲ ዓይነት ሕማም ሓሚሙ ተፈልጦ ሕማም ሓዳር እስቲ እዩ እንታይ እዩ ሕሚምዎ እግሩ ድዩ ሕምዎ ርእሱ ድዩ ሕምዎ ተቕማጥ ድዩ ሒዝዎ ሰዓል ድዩ ሒዝዎ ኣይፈልጢ ኣነ ግን ላሕመመኒ ነገር ስለልፈልጦ ሕዚ ብብከባቢና ኮይና ስለሎ ሽግር ንነጋገር ኣነ ናባዕለይ ከባቢየ ለሎ ሽግር ሲ እዚ ኮይነ ቤኪ ትብለኹ ቤኪ ኣብ ከባቢኻ እስኻ የለኻይ ኣሕዋትካ ኣደኻ ቤተሰብካ ለለዎ ከባቢ ካብ ዝሰምዖ ካብ ዝረአዮ ኢንፎርሜሽን ኔካ ኣብ ናይና ከባቢ ለ እዚኣ ሽግር ኒሃትና ኣሕና ለኮ ዘውዙ ዝኒአ ሽግር ኒሄና እዩ ሶ እዚ ግን ብሃምዚ ንቃለስ ለይንብለሉ ምክንያት ስለምንታይ ኢና ተጋሩስ ንፈራራሕ ኣለና በቃ ፍርሒ ኒሄና እዩ ዋላ ኣብ ደገ ኮይናስ ዝፈርሕ ለና እዩ ራዕዲ ኒሄና ካልኣይ ነገር ኣብ ሶሻል ሚድያ ዝሪኦ ነገር ኣነ ማለት ልዕዘቦ
أنا دقاف لا يكون كنت قام لا يكون خوي كن خلت تجارك أي تبقى أسوء بلا مخرجكم لولو سبات إنه حزي مخرج يكون إلى دليل تجراوي تام إلى دليلنا نحربنا ستساقمنا فلتنا شجرنا فلتنا أب كبابنا لولو شجر بقري وطري تردينا من يخد شجر فتاري تأي خد شجرنا أنا بلا أب كبابي لولو شجرس من يشجر فتاري بلا أصنعه دحروز خالي كباب أب كبابي لولو شجر فأصنعه نحبراوي شجر لامتنا من يلبلينا نجماجم دقبنا اتساقم خويننيو أنا ناخذ كباب تساقم بيانسس تجرايس خيدة كله ريايو كله كبابي بصراحة بزنا بحال سلا دغور خريايو سلا در أخو وندقنا تناجرا أبز كباب سي حمزة سعير أخوي أبز كباب سي سعيلي بلا تناجرا حشخي بقى زيسي أي ملكتك أبناتنا سعيتي لابنت بقى تحنتي عبا يا رست خوينا دغنيت مقبي سرق ورقي ولا سلال علخو يسرقنا ريا أخلقوا يا خونا يسرقوا ورقنا وعلنا عالدب يسرقوا ولمني أنا جيت أشورد ودرايا سلر خونسي جيت أشورد سرق عند حرب لمسي سرق عند حرب خوينو وصدوا قبل ما أنا يقدشني نارايا هفتي من أسي رايا لا تفأ هزب رايا لا تفأس تاقدشكم من قص عدل بلو لمني سايخوني تقارو ولا لمنتاي أبي أحمد دايمتس بحقي سرعاتي تخوينو ولا لمنتاي خالي محبرة سب ديخون أنا حق لا خبر سب دحر خوينو الخون يخون تقراوينا تقرينيا لا وقع ترحا خوني حزي اتشجر تفطرنها أحناسي بتوكلسي أب سوشيال ميديا للو سب أيموتي أب هزبي أب وشتلو يلموتلو لبل كل سبكم موتري ما هو قال سكو أم مدر للو بعقمي قالس أب سوشيال ميديا لرون دغنا أب سوشيال ميديا خوينهم كم دحنا لا تفلونا ها أحناكو بتلي أنا همناتي كباب تحسب لكو أنا كو يطرح ناخد لفلف خالي سب منه تسفير يا نور تسفير يا الحد قوي حزي منه أكله تقولوا ميديا حزل تعرف سو قايبنا إحنا لعب النتير ولخو بناتي لخو لا يولخو من مالته يا أخواني أحنا سيبك دكرا يا تبلنا ويد دك اندرتا إلى وحده اندرتا بهلا يولومي اللي بقى الستالين هاي لدر بيت ما عاد متقاسي كالكو يوم إذا كل ميديا حزم ستقوينا محنت ما عاد بزعبا شجر هزو لا وقعوا وايت مغنيات سلازي سب ميديا شجر هزبهم شجر عدم شجر نهن دي ولوس أنا يا بقى حاد النت يا كخون ولا كتب برومس شجر نهومي عدواله شرا شجر نهوميو من دخلنا شجر نهوي ولا لتبرو قال سايلي قال سكو أمن خاتمة أنا قريب نبقى استقينا شجر خفلت تتبابير خكوا يتخون يتقال سيكو بقى زكو متبرا يا خوني بقى فاكت الغلا شجر نهن البلا قال سمالتنا شجرات سبسبيو خالي ترجم يولي بقى تأجم لولدهم سبات أب حدا مطيم لتي تأجم مامبيوم تقاليزهم ناس أموصاي خالي ترجم يولي كبابي قال ملي يا أخواني أنا جن نتحدى كبابي حمام سكعدي فلت خو تقالز تكون له حزي ودشرة زي من يدبها السمو ودي رسعي حدا ودشرة إنه سمرة دبها في جرمندي قال دغمت فيديو تسرح إنه حدا لأنه مسحنا دمت أبو قلك زي مسانا لعتي بتعمل جوز قلعات تعجزتنيا بتعمي بقى لردك على ردك هذا حنا هم زمرول سبت فلورس نقبرهم منا مساعتهم نوقعينا حسابنا زين هنا عبا حنا لازم شجرنا هنا بلنا حنا لازم تشجرنا زي تأجمنينا نقوله مالتيو ليه بقولنا جن شجرني هنا ليه بقولنا محبر سوي ليه هنا ليه بقولوا سبت سي واي يعني شجرني هكلا والخوك نقرول دالي زي ما أنا يفلت الخا يوم لولوني إلى لا تقال صوص لزخالي محبر سبله أنا يفلت الخا يلو لنخو أنا نامن محبر سب كفلت قديتاي بالله مسلي بالله نامن ما يفلت أب كبابي يلو لرجرجن قديتاي مغنات اللي نورو له كبابي لوري اللي خو تقنا حما قلت صبغي سلا الفلي مالتي نخلي محبر سب ناموسان يخون نام كلاس نالخون يخون جن مسلي بالله قديتاي لي بالله بقى خلنا بكبابينا خوينا للو شجر من نجار واي ايو سوشيال ميديا لا يفلطو كيخونو كله سب يفلطو كله تقراواي سوشيال ميديا تتقاميو كابطاف اسك عجاف للو تقراواي سي سوشيال ميديا انا نوعلنا حزي ان حنا بكبابينا توديبنا نقالس تبلتلنا اتحاد كبابي يطفئ مالته يخوني وي اتحاد كبابي قبل اتحاد كبابي يلعل مالته يخوني تمام بقى حنا شجرناي نقالو سوينا اينا نبلنا اوكي
بقى أنا كبابي يللو تقونا كبابي يللو الحمد لله خم عندار مسراق معماس إذا سيكتصيفون هني يلو بلو خدام كبابي لكبابي لمن تأيوه حدا كبابس عرسي كخيري يلو سقعت لخونني I don't know أنا حدا الشعب بتعمي يدقر من بقى أنا حناسي كاب إيتوبياس عرسة وساني لبهال نجر نيو إلنا يخونا يديناز كلنا مسوات خافنا عرسة وساني تام مالتيو عرسة وساني مالتكو تجرايس بتجارو تمحدر مالتيو أنا حنا عندنا تجارو خوينا أوش تجرايس بكبابينا نمحدرنا مال مسألة يكون قديتها بحق من قصتنيو أي خوني ده حنا هدقوا أفريقيا أوان إذا معولات عدل بعلو استيتهم لما حضرهم زوات أو نيوس استيتهم بستيتهم التمرت أسبي لما حضرهم صولك خالي يسوي دبلو موس استيت أهم محضري إذنتم لسلطون عدم على دي أن حنا لا السينا نبلنا حدا بستيت خاب بمراح وي بكبابي خا استيتي كبابي استيت تلبلني رح زي إنجليزية سل الخنا بزح حي حمومين أو رم مثلا نتجارو كبابي تيجي لقد حمام بق كبابي لبهال نجر لا فرحهم نجرني عيفلتي نا إنجليزية نا تجرني شجر دينين عيدنا كبابي مالت استيتات يعني بق استيتاتي بالبنا علني ما حدا راب أمريكا بعد عد إنجليز أبتفعل عليه نبعلن استيتات إنه هو سيستماتيك نبعلم تحق حنت خوينا جين أفتت ما ببستيتو هم يفتسمو بني أفتسمو من لبل مالتيو حقكو حقاوتي حق ترقامي حقي أسفت عمل بحال النوويو زياتهم بهامي محضريو أحينا مسخالي محبر سبلا أمنت اندرتا بود اندرتا اندحرتا محدراسي مسدق رايا لباس نقراي ولو مدق اندرتا لا بنت محضرو أم كالعلس قاعد تحتي بندرتا ود اندرتا اندحر خوينو ود رايا بدلني للود رايا حلي بالود اندرتا يتفتر لخي ود عقامي يو لأنا زي القبر اللي يولو لباس مسود عقامي يولي تمام سلام خوينا النبر احنا قو زي حزي لابنت زوم سبحتاويا نولهم لنا حدا سبس عدوا والخمايتا العلول ولو سبات نيو عدت لي اللي على دسم بلني قل كل على قبرو اكل اندحر الخاص ابدي عدو يخاتب بالورو عدت تتقص خا قدنيو جيتاچو ردا حسس جيتاچو ردا بالخاص ود رايا اندحر بالخاص تاي يقرل بلنا انا ود رايا ندو تاي لحفرنا ندو سراق يكون طعي يكون ود رايا طعي تكون تلو ود رايا دخون لمن سراق تكون تلو لي ود رايا دخون لمن سايلي ጌታቸው ረዳ ወድራያ ሃምዝ ገውሩ አውናዩ ዘመን አውናዩ ምሕደራ ሃምዝ ገይሩ አሕሊፉ ሸይጥና መሬትና መንጢልና ሃምዝ ገይሩ ዓሚጽና ኢሎም ልትንትኑ ህዝቢ እንድሕርሃልዮም አክሴፕት የልገብሮ ሓቅነቱ ካሊ ምርመራዩ ግን አነ ወድራያ ኢልኩም አይታልዕሉ ሰራቅ ስለልወልወስ ወድራያ አይትወልወሉ ብለሉ ከከዘረፍ የለይ ወድራያ ይፈረቃይ ሰራቅ ትኮይኑ ወድራያ እዩ عمات تكون له دراية 4 نتبي وانجل تقبرت الله لي ود عدي جقننا تسرحت لجن ود عد الخون له مني سيب الله انا بناتي املك هكذا قال اي نجر انا هم حنت تقراوي تخوينا تناقر له لابنت لمقبي هاي لتصريفه ياسي بصرخه تقراوي ديو لبل حتى يمز تقراوي فرق هاي لزام حلف لبل تقراوي لزامس كافت تقراونتس لوسخه تقراونت للو ويلي الجلس እዞምና ምግቢ ደገፍቲና ልውለኸ ብከባቢ ሕማም ለለዎም ኸ ድሮ ኸመንዳ ንኽትግራዊ ትገብርክ እስኹ ዓፋር ኢኺ እስኹ ኦሮሞ ጋላ ኢኺ እስኹ ኣምሓራ ኢኺ ስጀምር ትግራውነት ኣብ ካልኦት ብሄር ፅላኣት ዝተመስረተት ኮይኑስ ትግራዊት ክኾን ኣይዳልየ ኣነ ብሓፂሩ ማለት እዩ ብሓፂሩ ሲ ትግራውነት ዝበሃል መንነት ኣብና ካልኦት ብሄር ብሄረሰብ ፅላኣት ዝተመስረተት ኮይኑ ኣነ ነፍሰይ ነፃ ካወፅእ የለን ብስሩ ኣይዳልየ ኣብ መንም ፅላኣት ኣብ ዓፋር ይኹን ኣብ ኦሮሞ ይኹን ኣብ ኣምሓራ ይኹን ኣብ ዋት ኤቨር ቤንሻንጉል ይኹን ኣብ ልኾነ ይኹን ብሄር ፅላኣት ዝተመስረተ ትግራውነት ተሃሊኒ ኣይዳልያን ቅድሚ ሕዚ ሃገር ክንኾን ላተቃለስና ነብርና እንኳዕ ሃገር ለይኮንና ልበልናየ ነገር ለግን እኒሆም ዋላ ምስኪ ሳራታቱ አይኖ ከሴርና ኢና ግን ምስኪ ሳራታቱስ እንኳዕ ሃገር ለይኮንና ልምንታይ ሃገር ተንኾን ነርና ካብና ኤርትራ ለገደደ ባርነት ካኣትዩና ሃምነ ነበሩ ሕዚ ኮይነ ረለኹ ወያን ምስሊ መን ኮይነ ያነ ሃገር ክኾን ምስሊ በዓል መን مستم تمالي أسوي أمو الكعدخة مستم تمالي أسوي أم لابد أقولها جيتها تورد السوق مالتي جيتها تورد تعرفوا واحد بالحمل له لتوم سواتي وجيتها تورد هم سوية القصر اللي بعد ستالين عوي ميدا حزام زارا ميدا البحال تمالي بتجار شقتهم كارتي إيميج تباري روملنا هندينا جرجورنا لحجزنا يوم حزم صرفي سوات خوين مالتي تقرأ واي مالت
تسوي إخا خبري بالخا هل خاب عد خالي تقمط له باريا مالتي أنا بنالي ستالين مسفرت تقراونت مالت حدا لا قتله حدا لا تقتله لنبر الله حنت تصبا كلل مالتها تقراونت مالت مس عفر بايسوم مس امحار بايسوم مس إثيوبيا بايسوم مس إرترا بايسوم حيز دما مس كالغاريت كالسودان بايسوم عاصم كغرفو خالو دليو حيل مالتو زاتم يوم تقارو أبزينا نينا تقارو حنا حيزي أنا بطعمي بقى كل زي ده حسبو نقر أنا حنتي حتى تخونني تقلال سي أحناس هاجر لادلينا ندحر خوين لا هاجر ندحر لادلينا خوين لا أو إثيوبياونيت التمركز تصل أهلنا يخون خوي هاجر لخون إثيوبياون علينا الجورة الجنوسايد بهمين حتى ما أزن حتى خليو بصلي إثيوبياونيت هاجر كلنا يدالي هم حنتي تقراويتي هاجر كلني مقلاقن مسالي له قديت على العمد بصلي إثيوبياونيت ندحر هاجر تقرايتي مسرتا لك بصلي تقراونيت لسارحة إرترا بقروات السام على جو سلازي إيرترات بهالعدي بصلئي تقراونت التمسرتت يا اسكا حزي أبز كل مكراتنا دنيا ناسي بصلئي التمسرتت يا إساياس أفرق هاجر كونا يدالي نيرو اللي بعلي ملس فينا وندقنا هاجر لقبر ولمتايو الساتم لصور وحويهم اسكا حزلاك أصلناونا حوحات ملس فينا والبهالسوي أشعيت أشاقينها من أزاقرات تححزا شاقينو لحادقو شاقينو لحادقو تقراونت اسو شاقينو لحادقو مزحف اسو شاقينو لحادقو كل نقر لإرتراوان أقاتلو لتقراواي بتاتنو لإتبعوان أبالعو خيلو سو أبينا يتتقراونت احنا كو حزن قالس لنا كو تقراينا تقارب تخون كوينا نبلنا أنا قرايا سلدخون خو ويقوال ندرتا سلدخون خوسي تنتسلك خديا خون خد باللخو تقارو سللا نادو دنسي تقراونت يتسليس تقراويتا يخون خل باللخو تما ببكبابينا تودي بناسي نفتح يشقرنا مغناته تلق على أودا دبا ببكبابينا تودي بنا من مسمن من ودمن بحصرو كنا لا لنخلينا تسلاتنا بالبليد عم بي رايا سلخون خو رايا حيزك نتسليه ندرت حيزك نتسليه يبالخوي خلنا ببكبابينا سي نلال يشقرنا تقمنا نفتح يون بلنا إذا مالت جن نحن بحدو خوينا هنا بحدو خوينا ما بحدو خوينا نفتحو ينا 5 عمتكو بحدو خيدنا تقارو كلنا بحنت مسمرها من التاتا هم تقرا ويجيرو تر هم عتر ل5 عمت التجزء حزبي يلي حنت معت بحج تيبلي مالت حنت معت بحج تيبلي إرتراوين كو بحج لا بولس أب سرويت لا تيكو تقرا كو بحج أيبلي إذن تومنا بوليتيكا حيلي للي بعال عرنا قابل اللي ملز زينا وتوعيسهم الوصو تفنجلهم فنجال حوحات نيروم نمرا لو قعنا قاسي وطيام كسروحهم كأم نسروحو سلال من تاي تفالاليهم وطيام تاي مالتي يخب سروحو وحات غتاي سروحو تاي تاريكو عينا قرناكو وطي يقولو بقى لاو نجور أمي خودو تودي أسلنا حوحات مستر نفولتت عمري نانا لوينا قرايلي أم حاروغن كاو قنبت شو عطا تباريرهم أمريكا أتيوب إذا تلبها النجار فطيرهم سلم حوارس أمحارة يوقعوا من طلعوا من فوتا ينقروا يتنتنوا حشاتري حكم لي قدس لا نكح محبرة نيروهم يا محارو تقراوي لنقنق سبع يقولوا لا نكح محبرة سبع يقولوا تما بقى شلخا تمساسي لخا أمنة تباهي لخا بقى حدق بتعمل بالقرم نقر مالتي أحنا حدق تباهي لخا الشماقل أبز حزل لنا يدرجة يا أخواني حزي حدق دبال مش مقالة يا أخواني لالينا تما من رداي مدر دار إلى دلينا للي بعل هاي اللي دبيت اللي ستالينا أنت اللي عمكو دهز برايا لا تسعرفكو حدا سوت إلى وقزم نيديو لا وقزم سو كايلي أبسشان دا كورونا يينا هاي اللي دبيتكو أبتقرا شرمتنا حدا سرحيلو كافتن شرامت وانا كافتقاركن دقرايا شرامت إلى يكو بيفا يلبلوخكا كواديس لا سمعتو يلبلوخكا حانت قحباني هاولو بناسات لايت ميديا حزب الرياض حانت انها قحبايلو اللي مبرات هافتو ايال اي تفلطوا ياهم مبرات هافتو زانا سبورت مينيستر البلد لا حانت قحباني هاولو صرفوا ديسبلين اللي يولهم سبت ديسبلين غيرهم كما روحوا لحاسبوا بكباب سلو لعورو طرحيو ليه
احنا بزح نجر ابنا تيك توك حدقوا ابنا تيك توك معات حدا نجرين شجر يقولي انا لحدا محبرسب العلا الساتم زيهم لول هو فيديو كم تصلي الخلصت هاليو يخصص اني شجر يقولي ندحرني عليه يرم الله هم محبرسب ندحصرفه مالتي هم محبرسب اكل لبهالو عدكوس خاطكم كوزيكم دحري بلا مالتي انا سبات العلا سلد صرفو ግን حفكف ولهم بقى معت سبات اقرعهم مالتي بطعم تنادم مالتي تايدل لو ساتم بعد كتصرفوا مكم وتشي لهم انتي اكل عدكوس خاطكم كام زلولكم يخم زي تاركم زيكم كلما ما انتي كم وتشي لهم لموقع مالتي انا حساس يكون دون قرا يكون محبرسب تግራይ ካብ رايا تلعلا اسك 10 شرارو خيده بدن بغيره يفلط تاي من تايو بدن بغبره يفلط اي خونه ده حزي قادم سراويت ده هلو كل بعلو انا اب سراويت خوينا من تاي املكاكتا نيو من تاي عينت نوبس بدن بغبره يفلط انا كاو سراويت لوص اكل منس حدا الوعل لا تግራዋይነት معرنت ليولو مخان سلالراخوي انا طفاتا طفيسي كابي مسياته بيلا يتገምግመ قال من ياخذ سرابه عداته بيلا تግራዋይት ትግርኛ ዳ لاي من اساس سرحهم كطور لا نقولوا كسايلاي جنخا كم محبرسب كفنفونو كم محبرسب كقولوا لما انت اللي بيرصاقوا وهاو قد تغيروا كل ببكواوينا وعلى حمامنا وعلى شقرنيو اب تنبن سي ولا تنبن دقعه تنبن تويلو فرقلا وقسم حضروا فرقلا زين حدا ما على تقعزم يمكو تنبن لدانيو حقي بزعما خص لغنا نجر هاليوم لقسم قال تنبن لقسم حسوا انقدر حقه تفلطوا سبعات اوكي انا ببكواوي يقول له بوحد سلالفلتين نجر جن انحنا اذا قداي زي سي ادلينا تما يلادلينا ببكواوينا انا حنا نمحضر بقى حدا كواوي بكواويكم محضر نيو تግራይና كلنا اذا بزعما تግራይ من يمرح ناخلنا مرጫ سبسيبنا ببكواوينا مريصنا እከለል በሃል ተውሉ ተሓጽዩ ፍሉጣት ልኾኑ ተጋሩ ወይ ምሁራትና ንብሎም አምጪና ፕሬዝዳንት ልኾን ንመርጽና ናብብ ከባቢና ምርጫ ግን ኣነሲ ኣወክሱም ኸይደስ መን ይክመርጸኒ ዋላ ምሁርት ንኹን ዋላ መምሕዳር ንኻልሲ ወይ ስቆይሎም ሓፎ ቢሎም ወሲዶም ኣው ከፍ ካብሉ ተለይኾነ ግበረለይ ክገብረልካ እምበይ ህዝቢ መራሒኡ ብምርጫ ክመርጽ እኒኦ ወይ ልብላ ሕገ መንግስቲ ብምርጫ እንድሕር ኮይኑ ደሎ ወዲ ከባቢኡ ክመርጽ ድሕረ ባይቱ እንታይ ይመስል ፈልጦ ይር ክመርጽ بهم يوزي سو أنحنا زينا نبلنا به حزب تግራይ تبتاتينو اللي لبتاتنو وحيلي وحات لبها الحيليو بتاتين غام يجرخات جزو إيفن بهالتات زي أبرايا أو ندرتها لنبر عرق ندرتها لبهال أبا قرب لبهال أبرايا دبارتي لبهال لنبر ببهلاوي نتقاملو مديان دي دانياتات تايلبال همزي ندانه يلو نبره دانياتات كعنس افرس ويو لمنتاي افتناي سيستم لمنتاي غيرو ምንም ልቃረ ነገር አይውልይ ሲጀመር ምስ ሕገ መንግስት ልጋጨ ነገር አይሆነ ግን ቅድሚ ላብ ሕጊ ምኻድኻስ ላባ ገረብ ኸይድኻ ደባርተ ኸይድኻ ዕርቅ እንደርታ ልበሃል እንዮ እሳቶም ወጊ ባህሊ ንሓደ ማሕበረሰብ እስሉ ዋዕላ ጥፊኢሎም እዩ ንምንታይ ንምስራቅኩም እችዮ لمنتاي لموراركم وتشو مريت الحمد لله تشبشي بكشط اذا مالت ግን ولا رأسو قنچو ካብ خالي عدي كون داق او اغر غيرهم لسروحهم دق تولت تعدي يلوي مالت አይሆነኝ دق ከባቢና ኮይኖም ናዞም ኣብ ላዕሊ ከፊሎም ለዝዝዎም ተላለክቲ يلوي مالت ግን አይሆነኝ ኒው ይፈረቃይ እሳቶም ለንጸርጎም ኢና እንደላሕና በተሐሳስባ ولا ወድ عدنا يكون ولا ገለ ይኹን أنا حوحت أفسرك من الزاري أبزنازي التحساس بعد اليوم ودع عدي يكون أيهون أي ملكتنا إحنا ودع عد سنة لخونك محل ليه ودع عد سنة لخونك إلا يخوني أقلال لا حوحت مسرح الدنيا تقرأوا أي بهالي حوحت الهزب تقرأ عامي قبرها من كلتو سكعل تردو أياد لنا سلازي أنا بهم زي الأمن دام لقيتها شوردا بمصرف هو باي ولا وايد شني أما رحنا لنا براسوا يكون سوري قوم دحرو لما يخصصوا وايد شني هو باي ولا عمي صندحرو لما يبلوا وايد شني ما عندي تكون عقلي أما رحنا لنا براسوا يو أطفي إيديو هالمعو أما رحنا لنا برك سرق خيل كلمة خيل كتفخر قداي هذا بنا لقيتها شوردا حمامي بلي أنا هم هزبي يلبلوا أنا هم هزبوا خوي الناس ببكباب ناسي هم زي تجبرنا الناس هم سقعت لقط صاروا لهم الناس بقى كرد أنا ده خالي اللي من تايو يلبلوا أنا
So thank you. أوريت هبل ندلعي لا أنا ياو بلي ما يلو واحد سروا بتلقى قام سلين سمعتي مغنيات بوزحكي لا يدلي ساعتنا already العصنا نخدينا مغنياتو مسرح أنا وراك واسع حزي كبرش كبرو مني خارو جست دابرو كبرش ورسمش اوكي من حد سلاتي ليس معه اللي مثلا بني اوكي أنا بزح يزاربن قليلا ويوم تشجر أنا هو يسمع له خدي سلام وسولي كل لغتكم يا أنا بزح يزارب أنت أي خزارب زدلي هيوت سي هيوت كباريا هيوت سي متى كات عيب لان سلازي حزبنا وإنما أتمنى سيتقرأوي كلها تم مالتي كاب زعبس كاب زناسة إتم متى كات زي ولهم هيوت مسوعة تخافي لهم يوم ترى دي خمني مسوعة تخافي لهم يوم نمنتاي كولو أبتقرأي فتح خلي أبتقرأي معرنت كلي أبتقرأي تحتات نت كلي إذا كله قال يوم أكلم زقولوا قال يوم تسووا قال يوم زعوروا استفاد عليهم ما تواجه زخفلوا نتكور هيوتهم متى كأتا زي ولو هيوتهم هيومنا سلازي نحنا أتليس إتهم أو جوبوتات تجري سمعتنا سواتنا نعم نايب حكي نفوتهم نفكرهم تغينا نساتهم أب تجري فتح اللي معرنت كلي تحتت نت كلي إلى يوم تسويهم سلازي أب تجري فتح سكاب زيله معرنت سكاب زيله تحتت نت سكاب زيله ننفسخان نتوم سماعتك كخبر كتبلن أبزي رجيت كأخذت على زلكا لو مي سحالي كيف لازمني تيجي ليكا قليل ليكا بكا نقول زخون حسبت ليكا حزبها بحسب أمينكا حزبها بحسب رديخا بس إحنا قلت تعود تخليها سلازي بليز حدا لكم تقرأي تبقى ولا طول سوات لكمكم تقرأي بكا مع ولاية سويكم يخون مسخاتم تزاروا زلكم بر نرد لنا هنا إن شاء الله ويانا تمهركم دو تايدو بيدو دو قلما لدو بخمزي تتاللوا تقرأي على لا أنا أي أمنن سلازي ጌታቸው ረዳ ዶ ደብረጽዮን ዶ ጀነራላት ዶ መንደፍ ዶ ግዛዕ ዶ ናበልና እንክልል ካብ ንብል ኣብ ትግራይ ፍትሕ የለይ ኣብ ትግራይ ማዕርነት የለይ ኣብ ትግራይ ተሓታትነት የለይ ስለዚ እዚአን ክነግሳ ኣለዎ ኢልና ልምንታይ ኩላትና ሓደ ኮይና ካብ ከባቢ ዶ ካብ ኣውረጃ ዶ ካብ ናይ ዝኾነ ፌመስ ኣጠቃቃን ጨውጫው ዶ ካብ ምዃን ኣብ ትግራይ ፍትሕ የለይ ኣብ ትግራይ ማዕርነት የለይ ኣብ ትግራይ ተሓታትነት የለይ እስኪ ሓደ በዓል ስልጣን ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ወንጀል ገበን ዝገበረ እስኪ ኣብ ሕጊ ንማለቱ ሓደ ሰብ ኣብ ሕጊ ቀሪቡ ተፈረደሎ ንማለቱ ግን ብቴሌቪዥን ትግራይ ግን ደርሆ ሓደ ሰሪቑ ኢሎም ግን ወምፅና እዮም ደርሆ ሰሪቑ ኢሎም ወምፅዮምና ረይ ሓራም ዓሌክ ደርሆ ሰሪቑ ኢሎም ሓደ ሰብ ወምፅዮምና ህዝቢ ናይ ህዝቢ ንብረት ዝሰረቐ ናይ ጀጋኑኡ ናይ ብፆቱ ዓላማ ዝጨወየ መዓት ኣሎ መዓት ባንድ ኣሎ እዚ ኣብ ቤት ፍርዲ ኣትዩ ተመርሚሩ ዝመፃ ሰብ ኣሎ ዶ የለን እንታይ ልማድ ደልየ ኣብ ትግራይ ፍትሒ የላይ ፍትሒ እስካብ ዘይነገሰት ድማ ክንናኸስ ኢና ክንፀራረፍ ኢና ተስፋና ክንቆርፅ ኢና መፃወት ናይ ዝኾነ ሰብ ኢና ክንከውን ንሓደ ማሕበረሰብ ዘድልዮ ፍትሒ ኣብ ዓዲ ክነግስ ከሎ እዩ ሕጊ ክሰርሕ ከሎ እዩ ኩሉ ትሕቲ ሕጊ ክኸውን ከሎ እዩ ተዘይኮነ ንፍትሒ ቀቢርካ ንሕጊ ቀቢርካ ንተሓታትነት ቀቢርካ ግን ኣብያ ክትበፅሕ ኣብየት መይ ትበፅሒ ካብታ ድኽነት ካብታ ስደት ካብታ ጥሜት ካብኣስ ክንወፅእ ኣይንኽእልን ካብኣ ክንወፅእ ተኮይና ኣብ ትግራይ ሕጊ ክሰርሕ ኣለዎ ኣብ ትግራይ ፍትሒ ክህል ኣለዎ ኣብ ትግራይ ተሓታትነት ክህል ኣለዎ በዚኣስ ክንሰማዕ ንኽእል ኢና ዘፈላለየና የለን ዘጨቃጨቀና እውን ክህሊ ኣይክእልን በዛ
ጀጋኑና ዋጋ ዝኸፈሉላ እዛ መስመር እዚኣ ክንሰማማዕ ንኽእል ኢና ግን ትዘሎ ግን ንሪኦ ዘለና ግን ከዚ እኳ ብዙሕ ሰብ ይነቅሐለ እዩ ከምኡ ዝበሃል የለን ምስ ጓራያ ትበኣስላ ተጋሩ ሕዋተይ ምስ ጓራያ ትበኣስላ ሽሕ ግዜ ትጋገ ምክንያት የብልኩምን ሙሩኸኛ ኣደ ትግራወይቲ ዝቐተለ ዝረሸነ ዝዓመፀ ፈቲሕኻ ሃቢ ብርዝቲ ኣኽቢርካ ናሰደድካ እዛ ሰብ እዚኣ ንቅድሚ 6 ዓመት ይልፈልጣ ኣብ ዓዲ ዓረብ ነፃነት ኣብ ዘይብሉ ዲሞክራሲ ኣብ ዘይብሉ ወፂኣ ተቃሊሳ ተቃልሰና ሞራል ትበና ዝነበረት ሓፍትና እያ ዋ ምስ ብድሮን ልጨፍጨፈካ ኣብይ ኣሕመድ ተሰማሚዐ እየ ተረዳድየ ደናበልካ ምስ ናትካ ደቂ ዓድኻ እሞ ከዓ ኣብ ፀልማት እዋን ኣብ ጎንኻ ምስ ዝነበሩ ዘናኸሰካ ዘበኣሰካ እንታይ እዩ ከዚ ድማ ትግራይ በቲ ትኸዶ ዘላ ኣይንጥቀምን ኢና ከዚ ናይ ትግራይ ሓይሊ ቅድሚ ፕሪቶርያ ከመይ ነይሩ ድሕሪ ፕሪቶርያ ከመይ የለ ረእይዎ ቅድሚ ፕሪቶርያ ዲያስፖራ ይኹን ህዝብና ይኹን ሰራዊትና ይኹን ተናሓናሓቲ ውድባት ይኹን ሓደ ኮይና ንመኸተ ንቃለስ ነርና እዚ ሓይሊ ዝኸ ዘሎ የለይ ብሰንኪ መን ብሰንኪ ድኹም ፖለቲካዊ መሪሕነት ማለት እዩ በቃ እዚ ይኽብል ደልማይ ስለ ዝተጋሩ ሕዋተይ ንፍትሒ ንማዕርነት ንተሓታትነት ሓደ ኮይና ንቃለስ ክብል ደሊ ቴንኪዩ ቴንኪዩ ወዲ ዓበይቲ ለዓፀና ንኸድ ምክንያቱ ነዊሕ ፀኒሕና ያው ብዙሓት ነገራት ተነጋግርና ኢና መስለኒ ሎማዓንቲ ትማሊ ሎማዓንቲ ደስ ዝብል ንግግር ነሩ ግን ኣነ ማለት ሕዚ ብዙሕ ግዜ ደጋገም እዩ ሓደ ዓይነት ሓሳባት እዮም ዝመፁ እቲ ፀገም ብዙሕ ግዜ ይንገር ኢና መፍትሑኡ ኸታይ እዩ ልብል ኢና እነጋገር ድሕር ኸዚ ምክንያቱ እሱ የደልየ ነብራነ ላብ መፍትሑ ንምኻድ ብዙሕ ግዜ መፍትሒ ይንገረና በቃ ፀገም ጥራሕ ኢሉ ንገርሉና ላብኡ ሃመ ገብርና መፍትሒና ምፅእ ላብ ልብል ነገር ያው ንነጋገረሉ ይግባእ بالترى فجن حنت ملقت كم حلال في قدم عصينا ما يزوي اسكع حزي لقرمكم حز المثالي أورايا أنا في الواسع كل كبابي ماي قررو ماي لستة قررو اللي يقولون كبابتاتنيو أورايا عزو هذا ما تشاره مش تحدث من البحال ماي اللي يقولون ماي قررو يقول لك بركة حوي فتح سؤالهم سكع كل السكع فدرال كوسألهم إلى تهالو قدمت أورنت لقونا بلانت راح يزوج فدرال درجة مسكلتنا قاقرهم بدحروا أورنت جمرة وأقرأ قارئة سكع لهم ما أنتم ما يقرروا يقولون لا عفار خويدهم كي يقدحوا مس عفار لأنه سلي بتي بوليتيكات فلتوا خياتهم سحابة عفار واسان سلا لقونا تبوتا مالت ما شر حزي بتعم عاوز أجمع خويدنا بيزاهم دورنا منجز تفتح كنا يخالي سكع كل الخيدنا من قبرنا يخالي بيزاهم يدولهم حزي تهزوي بقى عمزوي داول لادو دافت دقر إنه سبيشال عد عرب ناس قبر يابن ناعلات المدة قبرن بجروبات متأخر جمرنها مالتي ناي ما يقرروا سلزي حدث حدوقهم مخالي جيسات ما يقرروا حدث ساعات نحس ما إنها من دينا هم الجدات فلتوا له ما يلو الهزمنا سلزي أنا هو حد صار حاج همزية مرات كنت لون بتعمل دنجز ما يقرروا قالوا يقولوا محور سياسنا هدوه ما زناي بعد تقارلت سني وأنا وزي موديس ليبلنا أو كند أنا هرسلنا وتكند رأيهم ما فرناش لمن كتم تأخلنا هاي لا خيرا صرت شو عملت لحلفنا يا جهن قال سندالو كم اللي أنا تقال سأزوي كوي رخونا النيرنا تكندا مسوات خفي نازم أنا يب مترو التماقلنا يو كم تكلت مترو لقون مترو سوا تتموتنا لبقى أصل أصل ليبلا جيت شو جن لولا إل نقرأكم له أي وصلتي أنا قتشو لنا مترش خير مسولو أنا يتسوي يوم قط أنا دهلك أما بس كوجوني يوم تو مدرخ بدوحريو واي قتشو تخلهم هو واي لمرسل إيش حدا قلنا أستدعي وافتح جبايني على شكو اللي ينيل كيف تناري ترى يا شعي كلتها ما غلطني تنكمل تشح لا خلك كما فلا نو أنا خلقت ما عندي الخد له إزي قلت إياه رأي وفتح تحت له أنت قد مش من طرحي أنا شو عطورحي أوزي نايس هره لا يقول له حدا تجد علي أبيرو لهزبك مرحيو كي تحلم حزي أنت خامز خنا حزب قد مرة تحمش معلتي لموه بسنايبر جيرا لو أوروبا خشأت يلا تأي تدليل تمرد تعمل جبرو تأيام كلك كفافلو نناي وعلو وأنا موافر يوم أو أصل زخنا ناي كل عد مطعم أو فطوط أرماش أنتو تهزي
ሕዚ ይተረድእን ዘሎ ውሕዱስ ተረዲእዎ የሎም ሓራ መሬቱ ግን እቲ ትጅግንነት ዝስራሕ ኣብ ማእኸሎም ዝሕምስ ኣያ የብሉን ኣየኻ እዩ ክበሃል ኣለዎ ክጉበዝ ኢሉ ኣለዎ ህዝቢ ይክልዓል ኣለዎ ሕዚ በቃ ወላ ላብዚ ሓራ መሬት እኮ መልእኽቲ ሊሰይዳ ነርና ደብዳቤ ይእቶ ከምቲ ሓፍቱ ልፀላእ ክነጥፍእ ዝነበረ በረኻ ደብዳቤታት ዝስደድ ነበረ ይስደድ እንታይ ኢኻ ትገብር ለካ ህዝቢ ነገር ክዕብል ይወሃብካ እሳክ ድሓረ ከነጥፍእ እና እዚ እዩ ዝመስል ትቃልስና ብውሕድ ጀጋኑ ይኸደሎ ንሶም ግን መሓውሮም ልተለሚሱ እኒዮም ትማል ዕለት 7 ሎማዓንቲ ክገልፅዎ እዮም ዝኾኑ ትማል ዕለት 7 ነይርዎም ኣኼባ ቦክሲ ጥራሕ ይቐሪቦም ቦክሲ ከም ተባይ ወልድነ ደብረፅዮንን ብሃይላንድ ተዋዕዎ ቀደም ዝተባሃለ ኣዲስ ኣበባ ከም ኣርያ ተፃሪፎም ኣለዉ እርምጃ ክወስድ ይወስዲ ዝለኻት እንድዒ ፈልጢ ክንርኢ ስድዮ ኣብዚ ኮተ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ኮተ ጎብጊት ማለት ህዝቢ ንምንታይ ሓዊሩ ንማንነቱ ለይዋጋእ ንማንነቱ ዲፕሎማቲክ ዘይሓትት ትልምን ኣላደ ኣብ ኣዋሽ ይሳቐሎ ዝኹላይ ተጋዳሊ ተሰናበተ ኣፍቃዱ ሪስቶራ ኣፍቃዱ ሙኒዋል ይውዕሎ ክሰርሕ ለ ይግብኦ እስኮጆ ሓዚሉ ለህዝብን ረብሓ ጥራሕ ህዝቢ ምእንታን ክልዓል ንህዝቢ ጥራሕ ኢና ንሕና ክንቃለስ ዘለና ንህዝቢ ህዝቢ እንተሒዝካ ኩሉ ነገር ኣሎ ህዝቢ ሓዲካ ዝኽወን የለን ታኾን ከደ ታኾን ከቦ ሕድሕድ ዝግብኦ እውን እሱይቱ ትግራይና ክመፅእ ዘለዎ ደብዳቤ ሓፂሩ ነዊሕ ኣነ ዝምልከት ኣካል ነይሩ ሰዲድናሉ ደብዳቤ ክስደድ ኣለዉ ኣጆኻ ኣለና ዘይሕርብተካ ካባኻ የድልየናን ካባኻ ንደሊ ኣእምሮ ካባኻ ንደሊ ተመክሮ ካባኻ ንደሊ ሓቂፍካዮም ዘለካ ፍርዲ ሃቦም በቃ ውጉእ ደብሪኻ ስድራ ስውእ ደብሪኻ ኩሉ ነገር ደብሪኻስ እዚኦም ስታዮም ክገብሩ ታዮም ዝሰርሑ ኣለዉ ባለም ቆይ ኣነ ይባል ስልጣን ሕስ ነነክሕ ኮይኑ ኣነ ኮይ ምብሎ እዚ ኣነ እንድሕር ዘይመሪፅካኒ ፅቡቕ ይመፅን ኣነ ኮ ጎበዝ ምእመና እያ ትህዝቢ ለይበሎ ትህዝቢ ኮጠሚኒ ማይ ሲኢኑ ካብ ዝገርመኩም ሕዚ ትግራይ ሙሉእ ማይ እቶም ዋሃለማት ኣበዮም ሞይቶም ማይ ልወዝሖ ዓድስ ማይ የለ ይበሃሎ ቦጥ ዘራ ለሓንቲ ሚእቲ ሽወጥ ነበረት 200 ይብልካ ምክንያት ነዳጅ የለይ ዛት ይስዋይ ዘለና ንሕና ሕዚ ዝምልከቶ ኣካል ክስካብ ፌደራል ዋላ ክሕግዞ ዘሎ በቃ ንህዝቢ እንድሕር ላይ ትጥቕሙ ኣብ ሕቁትኩትን ተምሽዎ መሬት ተወገዱ ኣነ ስልጣን ዝበሃል የለን ጥሮታ ዝወፀው ነው እዚ ሰብ ክጫወት ኣይኽእልን በቃ እንድሕር ዘይኸውን እንድሕር ዘይ እንታይ ገበረኩም እቲ ህዝቢ ዋ ጉቡእ ክርከብ ተባሂሉ ክህሎ ህዝቢ ክተባባዕ ኣለዎ እንታይ ገበረ እቲ ህዝቢ ኩትሓስዩ ኣንሕና ንፍታሕ መሲልና ትበይን እናገር ኣለና መፍትሒ ግን ንመፀ ይርአናን ሓደ ወረዳ ሕማቕ እዩ ተባሂሉ ይፈፎም ተለሲ መፍትሒ ክመፅእ ኣለዎ ካብ ላዕለዋይ ትግራይ ትመርሕላን ይመፅእ ፌደራል እንዲ ለዋፍረሉ ፌደራል እንዲ ለምፀሉ ዝኸደሎ ፌደራል እንዲ ኣነ ኣታኮይሱ ንስዎ እምበረኮና ውሕ ዝገብር ዘሎ ክሕግዘና ተኮይኑ ይሓግዘና ተለ ኣፉ ሒዙ ይኽደልና ባዕልና ሙሉእ ብሙሉእ ጌርና ህዝብና ነድሕን ህዝቢ ብጣዕሚ ገዲድዎ ጮኒቕዎ መርዳእቲ እኮ ህዚኻን ብሓድሽ ውላዱ ክርዳእስ 10,000 ክከፍል ኣሎ ቦታ ካብ ቦታ ግድን እዩ ክኸውን እዩ ክንዕወት ኢና ግን ናብ ህዝቢ ልምልከቶ ትሪኦም ቲክቶከራት እኮ ካብቲ ገባጠጡ ባዕሎም ና 100,000 ና 200,000 እኮ እዮም ልንኦም ሳፕራይዝ ንሰበይቶም ሳፕራይዝ ላገበርሉ ኣለዉ ለህዝቢ ይቃለስ ኣለዉ ብደም ህፃውንቲ ዝመፀ መብራህቲ ባይታ ዝተረኸበ ዝዕንድርሉ ሓቢሩ ዝቃለስ ግን ይምፃእ ዝዕንድር ቦታ ይብሉን እና እዚኡ ዝመሰለ ኣብዚ ሕልኩም የቐኒየልና ናብ ስምዒት ኣትየ ቴንኪዩ ጓራይ ከዓ ስልኪ ክደውሉ ሓበሬታ ምንታን ክንበሃል ሰላም